السلام عليكم شميسات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. الناس اللي رجعوا من العطلة الحمد لله على سلامتكم، والناس اللي باقين يلاه جايين الله يجيبكم على خير وبخير. نتمنى انكم ارتاحيتوا، بدلتوا الجو، فوجتوا. عرفتوا كي جيت قلت ضروري خصني ندير معكم فيديو حيت بصح توحشتكم توحشتكم توحشتكم. شكرا لكم كاملين على السؤال ديالكم. دائما كتكتبوا لي لا في الانستغرام ولا في تيك توك ولا في، عرفتوا راني كنت مdéconnectée على كل شيء، قليل وقليل فين كنت نهز التليفون، واغلبيه كنت ندخل انستغرام. فالبنات اللي كانوا كيكتبوا لي messages في انستغرام مرة مرة كنت كنجاوب، ولكن ما كنجاوبش كلشي. المهم رجعت معكم البنات في فيديو جديد. لقيتوني يلاه رجعت وكان خاصيني شي حوايج، باغا غنخرج نتقدى، غنمشي ان شاء الله لالدي وغنمشي ان شاء الله للميركادونا، غناخذ شي حويجات وغنشارك معكم شي حويجات زوينين. هنا البنات كنشارك معكم هكا في الصباح اشنو كندير الوجه ديالي في الصيف قبل ما نخرج. اول حاجة البنات بعد ما غسلت الوجه ديالي درت l'acide hyaluronique، ácido hialurónico، هذيك الماركة كونوا هانيين، غندير لكم فيديو ان شاء الله وغنشاركها معكم والمكونات ديالكم، وغتصدموا من الثمن ديالو والمكونات ديالو. المهم هذا الشيء غنخليه لكم في فيديو لاحقة. المهم هنا البنات لقيتوني درت l'acide hyaluronique في الوجه ديالي، حيت بزاف ديال الاخوات كيسولوني جيهان فوقاش كديريه. انا البنات كنديرو في الصباح حيت في الليل كندير حاجة اخرى. في الصباح من كنغسل الوجه ديالي قبل الكريم المرطب كندير السيروم ديال l'acide hyaluronique، كنديرو في الوجه ديالي، وما تخافوش تقدروا ديروه حتى في المنطقة حول العينين، ما كاين حتى شي مشكل، اما هو ما توصلوش العين ديالكم لداخل، غير من التحت شوية وصافي. من بعد كندير كريم مرطب. دابا بما أنه في الصيف كتعرفوا على أنه أنا الوجه ديالي كيولي أكثر دهني، البنات اللي كيعرفوني راه عارفين البشرة ديالي، البنات اللي ما كيعرفونيش يقدروا يكونوا كيشوفوا الفيديو أول مرة. أنا البشرة ديالي مختلطة إلى دهنية، في الصيف كتولي البشرة ديالي مزيتة بزاف. بما أنه واقي الشمس عندي déjà la texture ديالو ميدمه وترطب لي الوجه ديالي مزيان، فما بغيتش نشارجي وجه ديالي مباشرة. من مور ما درت l'acide hyaluronique خليته واحد شوية ومن بعد درت واقي الشمس. بالنسبة لواقي الشمس اللي كنستعمله البنات راني شاركته معكم، عرفتوا هاد واقي الشمس من نهار بديت كنستعملو ما بقيتش كنقدر نبدلو، كيخلي واحد اللمعة وكيخلي واحد النضارة وكيخلي الوجه كيبان حيوي، ما كيبانش ناشف، ما كيبانش صفر، ما كيبانش في شكل الوجه، كيبان فيه الحياة. وصافي غنوريكم الماكياج اللي كندير خفيف ظريف، ما كنقويش، ما كندير لا anti-cernes لا والو. واخا انا راه خرجوا ليا les cernes بزاف كيف ما كتشوفوا في الفيديو بقلة النعاس، ولكن واخا هكاك ما كنديرش anti-cernes، وإلا درتو كنديرو مرة مرة، ما كنديروش يوميا، لانه فيه السيليكونات، فيه بزاف ديال المواد اللي تتشرفنا قبل الوقت. هنا درت البنات غير ال bronzage ديال الحنيكات، هذا من ميركادونا البنات. عرفتو جربت الاشكال والانواع، ما كاينش محسن من ال bronceadores ديال ميركادونا بالنسبة لي انا. عرفتو تيخلي واحد اللون واعر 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 بزاف في البشرة، عرفتي بحال ضربك واحد الشميشه زوينة. المهم انا كيحمقوني ال bronceadores ديال ميركادونا. وهنا كذلك غندير واحد العكاكير ديال ميركادونا اللي خرجوا مؤخرا، كنت déjà شاركتها معكم، الرقم 107. عرفتوا هذا الرقم 107 تبليت به هذا الصيف وكنستعملو بزاف. عرفتي الله يجعلك تكوني باقا فايقه من النعاس ديري غير كريمة ديال الشمس وديري هو، كيبان الوجه ديالك صحي وكيبان ماشي مشعشع فحال 108. 108 راه مشعشع عليه. المهم انا صراحة بالنسبة للصيف عجبني بزاف هذا اللون. بالنسبة للاخوات اللي سولوني جيهان اين هو اللي كتفضلي، واش l'écran Bioderma هذا اللي كنت شاركت معكم في الفيديو ديال واقيه الشمس، او لا كتفضلي Avène؟ بالنسبة ليا البنات انا صراحة جربتهم بجوج، Bioderma بعدا دغيا سالا ليا لانه غير صغيور دغيا كيسالي، حتى هو عجبني، لكن Avène كيخلي ليا قلت لكم واحد اللمعة وكيبان واحد ال toque ديال الزويته في الوجه. الناس اللي كيعجبهم شي حاجة اللي تخلي لهم الوجه ديالهم فحال هكا فيه لمعة فيه اضاءه طبيعية، ماشي داكشي ديال شعشع نورو، فكنصحكم ب Avène. الا البنات اللي البشرة ديالهم ميدمه بزاف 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 ما كنصحكمش به، اصحاب البشرة الجافه غتحماقوا عليه. بالنسبة ل Bioderma حتى هي زوينة، ولكن كتخلي النتيجة mat، كيبقى الوجه ديالك mat، ما كتبقاش فيه نهائيا شي لمعة، كيبقى mat. Avène حاجة اخرى اللي كتعجبني فيه انه كبير، فيه 150 مليلتر، كيصلح العائلة كامله، même les bébés. المكونات ديالو زوينين والثمن ديالو ارخص بكثير من بزاف ديال الماركات اللي جربت وشاركت معكم. والبنات اللي قالوا لي لا راه كيصلح غير الجسم، لا راه كيصلح الجسم وكيصلح الوجه. المهم هنا البنات جيت نتقضى من Aldi وقلت لابد نوري البنات هاد الكويسات. عرفتوا يا البنات راهم رخاصين وديال الزاج، دايرين 4 اورو فيهم 6، راهم كاينين في Lidl، ماشي في Lidl، سمحوا لي، في Aldi. اللي بغاتهم البنات تمشي ليهم. وهاد المقالي هادو عرفتو كيحمقوني، ديال الحديد، عرفتو راه ما تقدروش تهزوها، المقله ثقيله، كيطيبوا زوين وكتقدروا تحشيوهم في الفران، تستعملوا في البوطه، في l'induction، في ال vitrocerámica، زوينين تقال. غير هو انا بغيت نشري شي وحده اللي كبيرة وما تكونش عالية بزاف باش ندير بها الحرشه. هنا لقيت عندهم البنات حتى هادو اللي كيتخبعوا فيهم البنان للدراري الصغار، عندهم حتى ديال l'avocat والبصله، ولكن انا اللي عجبتني هذه ديال البنان حيت كتنفع بزاف. déjà عندي وحده في الدار، دابا نوريها لكم. ما كيبقاش البنان كيطيب، ما كيبقى، حيت مين كتحشيها في الشكاره ولا في شي ميكا دغيا كيطيب البنان ولا كيقدر يتمعس ويوسخ داك الحاله. عرفتو هادو efficaces، كينفعوا بزاف والثمن ديالهم رخيص صراحه. Aldi كيجيبوا مرة مره، فحال هاد الحويجات زوينين. البنات اللي كيقولوا لي جي نشاركي معنا ياغورت اللي طبيعيين ما فيهم لا مضافات، شي حاجة اللي naturel، هادو البنات فيهم غير جوج ديال المكونات، فيهم الحليب وفيهم دوك ال fermentos ديال الحليب باش كيخمروا الحليب. هذا الياغورت ديال الماعز، كاينه البنات حتى ديال ال oveja، كاين حتى ديال الحوليه، مرت الحولي. المهم نتوما راكم فهمتوني. عرفتوا راه الكاس راه تاكلوا به شحال من مره، ماشي غير مرة واحده، راه فيه 400 تقريبا نص لترو. انا وليت كنفضل ناخذ الياغورت طبيعي، ولا تشهيتو حلو كنزيد ليه شوية ديال العسل. وحتى هذوك القريعات الاخرين ديال الماعز الصغيورين البنات حتى هما زوينين، ومرة مرة كيكونوا دايرين فيهم des promotions. وهنا البنات جيت للدار، شاركت معكم داكشي اللي كنمشي ليه دائما ل Aldi. هذا confiture ديال، قولوا لي نتوما، ديال الكرموس. انا كيحمقني ال confiture ديال الكرموس، وهذاك ديال Aldi ما حلوش بزاف. و تبليت بهذا الخبز هذا. هذاك البنات واحد الخبز ديال خديته من Aldi اللي مصايبينه بالخميره البلدية و100% ديال espelta، ما فيهش القمح، ديال espelta وبالزنجلان. عرفتو راه غزال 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 غزال، واعر واعر، انا تبليت به. هادو البنات ياغورت كنشريهم ليا انا، كيعجبني ديال الماعز وكنعطيهم حتى لولدي الصغير. سليمان ما كيعجبوش لانه المذاق كيجي شوية مجهد، ولكن بما انه ولدي من كان صغير ولفتو على المذاق ديالو فكياكلوا ليا بدون حتى شي مشكل. البنات اللي بغاو يعطيو لوليداتهم ياغورت وكيحيروا، سيروا للطبيعي اللي فيه المكونات جوج ديال المكونات ثلاثة ما قل ما دل، بلا مضافات بلا سكريات بلا حتى شي حاجه. داك الساعات نتوما زيدوا ليهم العسل في الدار. المهم ما ديوش على الكوزينة مرونة، راني يلاه جاية من المغرب، باقا ما استفدت حتى حاجه. هنا بغيت نوريكم البنات هذيك الاخرى، راني كنت شريتها من Temu، حتى هي كنت شريتها رخيصه، شي اورو 40 ولا اورو شي حاجه، و efficace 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 صراحه. وخديت وحده اخرى لولادي بجوج، كل واحد هذيك ديالو. هادو بالنسبة للكومات ديال المدرسة لقيتهم في Aldi رخاصين صراحه، اورو 19 وقيله 4. جاني الثمن ديالهم رخص من المكتبه، باقي غنرجع ان شاء الله نزيد ليه منهم. وبالنسبة للكويسات راني فرحانة اليوم بالكويسات، عرفتو راه كبير الكاس تقريبا، راه كنظن كيهز شي نص لترو، ما عرفتش البنات شحال بالضبط، ولكن راه الكاس كبير ديال الزاج. خديتهم انا الماء لانه تهرسوا ليا كاع الكيسان، كنت باغا نمشي Espaco لا Espacio Casa ناخذهم، ولكن هادو لقيتهم 6 الكيسان كبار دايرين 3 اورو 99. صراحة جاني الثمن ديالهم رخيص، وماركه ديال ايطاليا، الجودة ديالهم البنات زوينة بزاف. المهم لمن يهمها الامر فانا غنحاول الفيديو ندير ليه المونتاج اليوم ونطلعوا لكم غدا ان شاء الله، حيت راه كاينين عندهم بزاف Aldi، هادو راه يلاه جابوهم. بالنسبة لميركادونا خديت هذيك الزريعه حيت غنمشي للبحر. قولوا لي باقي ما تشهمتي من البحر، راني وليت اش غنقول لكم ولكن نستغلوا هاد الايامات اللي بقاو قبل ما يدخل الدخول المدرسي ونرجع للروتين، جري عليا نجري عليك. هاد الزريعه الصراحة اكواسال ما فيهاش الملحة بزاف، كتعجبني احسن من الاخرى اللي فيها الملحة. خديت les gants ديال اليدين، راه البنات فيهم الاحجام، انا كناخذ الحجم الصغير حيت لديداتي صغيورين. المهم خديت هادوك ديال الكوزينة microfibra، الصراحة هادوك كيعجبوني في الكوزينة وفي الحمام كنستعملهم بزاف. وخديت هذا اللي كيحيد الدهون quita grasa، وهذا الصابون هذا ديال الماعن خطير. عرفتوا شحال جربت ديال الماركات، جربت الرخا زعما باش نقتصد، ساعة لا عند الخصوص خلي نصو، كل مرة تبقى كوبي زيدي كوبي زيدي كوبي زيدي حتى كيتقضى لك في رمشه عين. هذا ديال ميركادونا فحال الشكل ديال فايري البنات، تيدوم واحد المدة طويلة وما تيخليش الماعن نهائيا ميدمين. وخديت هاد l'éponge، هاد l'éponge magique، لانه ولدي عمر ليا الحيط، فيما كيهز شي ملون كيبقى يرسم ليا في الحيوطه، ما تصوروش الحيوطه ديال الدار كيفاش ولاو عندي. فغنحاول اني نمسح بها كاع هذاك الشيء. وهنا خديت التون. بالنسبة للتون البنات كناخذو natural غير بالماء، ما كناخذو لا بزيت لا والو، لان داك الزيت اللي كيديروا فيه واخا كيكتبوا لك aceite de oliva ماشي زيت الزيتون البكر، كتكون هذاك الزيت مكررة. المهم ما عليناش، كناخذو اختي natural. بغيتي تاخديه انت بالزيت خذي اختي بالزيت. هذا البنات الحمص غزال من ميركادونا، هذا عرفتو راه اللون ديالو بيض واعر واعر يا البنات، عرفتو وطياب طياب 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 دغيا كيطيب وبنين. وبالنسبة للعدس ديما كناخذ هاد lenteja pardina، هادو الحبيبات ديالهم الصغيورين ودغيا الصراحة كيطيب ليا كيعجبني بزاف. خديت هذا بان لي خرجوه جديد، انا normalement هذا كنخليه في الكوزينة من كنقي الحوت ولا كنستعمل الدجاج ولا اللحم ولا شي حاجة ولا الثومه ولا البصله، الصراحة مخليها عندي في الكوزينة كنغسل به. فعلا تيحيدوا الروايح، ما تيخلي لك لا ريحه ديال الحوت لا ريحه ديال الثومه لا حتى شي حاجة. كان عندي ديال الحامض، ساعة دابا شفت على انهم بدلوه، هذا ديال داروا ديال ال pamplemousse زعما ولا ما عرفتش داكشي. المهم وجاني حتى زادوه في الثمن، كنت كناخذو اورو 60، دابا لقيتو باورو 80. ما عليناش. هنا البنات خديت كريمة ديال الكاوكاو، الصراحة انا كنصايبها في الدار. شوفوا هذه راني صايبتها ب l'acajou وباللوز، كيجي واعر. بقاو تشريوها البنات في الدار وتصايبوه في الدار، كيتقام اقتصادي. ولكن المهم مما كيكونش الوقت، هذاك الصراحة ديال الكاوكاو ديال ميركادونا كيعجبنا، وفيه غير كاوكاو مطحون. دائما قراو البنات المكونات، خذوا 100% يكون كاوكاو، ما عندكم ما ديروا به لا زيت سكر لا زيت زيوت مهدرجه لا والو، تاكدوا 100% كاوكاو مطحون. وهنا هادي البنات ديال الحمام اعزكم الله، عرفتوا كديروا غير شي نقيطات في الطاسه ديال الحمام كتخلي لكم الريحة زوينة. حتى في دوك les poubelles ديال les toilettes ولا هاد الكوزينة اعزكم الله، من تغسلوهم ديروا شي نقيطات قبل ما ديروا الميكا ديال الزبل، حاشاكم اعزكم الله، عرفتوا تيبقى داك ال cubo فيه واحد الريحة زوينة. هذا الصابون ديال الحوايج انا الصراحة كيعجبني دائما كناخذو. وخديت داك سبراي نضادر لولدي باش كيمسح بهم النضادر، كنت كناخذ les lingettes ساعة وليت كناخذ ليه سبراي. بالنسبة لهاد la sauce tomate هادي اللي فيها السكر ما تشريهاش، لانه هادي راه فيها السكر مخبع، راه فيها واحد الكمية كثيرة ديال السكر. قراو المكونات راه فيها السكر. انا كنخليها عندي للضرورة، الصراحة كتعجبني مقلية، مقلينها مزيان، فيها واحد المذاق زوين، مطيشه مقلية. غير هو البنات راه فيها كمية كثيرة ديال السكر. المهم خديت الصراحة غير داكشي اللي واقفة عليه، داكشي اللي هذا بما مشيت درت compra الكبيرة ان شاء الله. Voilà شاركت معكم فحال هاد الحويجات، لانه دائما كتقولي لي جيهان partager معنا فحال هاد الحوايج. شنو كنت غنوريكم شي حاجة هنا ما ديوش عليا، راه الكوزينة باقا عندي مرونة. بغيت نوريكم البنات بالنسبة للاخوات اللي كيسولوني على الحلوة اللي ما تكونش فيها الجيلاتين، اللي تكون végétale، راه كيجيبوها في الدي. انا مرة مرة كنلقاها في الدي، راه كيكون مكتوبة فيها vegan، ما فيها هادي راه ما فيهاش الجلوتين، فيها النسمه اللي دايرينها طبيعية. وشنو اخر كنت غنقول لكم؟ وما فيهاش داك الملون، فيها داك اللون ال rose، ماشي من داك الحشره. هذاك الملون مستخلصينه من الباربه، من البنجر، من الباربه. مره مره. Vegan ما كتعنيش انه منتوج صحي. ماشي صحيين، راه فيهم السكر، راه اول منتج هو السكر. يعني هادو ماشي صحيين، غير هما ما فيهمش جيلاتين ديال الحلوف. الوليدات مرة مره، ما كاينش مشكل. المهم، بالنسبة للاخوات اللي سولوني عليهم، راه كيجيبوه في الدي مرة مره. وهنا غندوز نصايب معكم واحد الوصفة صحيه. هذه كنت صايبتها معكم الماء قبل، يلاه بدا كيسخن الحال، قبل ما تهرس ليا يديا. ما شكيت عليكم، الله ينجيكم ويحفظكم ويخلي لكم صحيحتكم. و كنت باغا نشاركها معكم، ساعة النهار اللي من موراها تفلعصت ليا اليد. الحمد لله يا ربي، الحمد لله. وبغيت نشاركها معكم بما انه باقي الحال سخون. وهذه البنات كطيب دغيا في رمشه عين، تحيري ما تعرفي راسك شنو طيبي، وتقدروا تديوها معكم حتى للبحر. واعره، واخا تبقى لك في الثلاجه، ديريها فحال اليوم مثلا، ولا غد لي شاط لك، بقات لك في الثلاجة وغادا للبحر، ديها معاك للبحر بلا ما تسخنيها بلا والو، راه كتجي بنينه. هنا في المقيله البنات درت واحد شوية ديال زيت الزيتون، شحرت معاه البصيله حتى هكا هبطات، ومن بعد زدت عليها شوية ديال الجلبانه وشوية ديال الفلفله خضراء والفلفله حمراء. صايبوها بالطريقة اللي قلت لكم انا، بلا ما تزيدوا تخترعوا من عندكم، باش تجيكم زوينة وبنينه فحال اللي كتجيني انا. وهنا خديت واحد نصيص ديال الصدر ديال الدجاج وقطعته مربعات. انتي الا كانوا افراد العائلة ديالك كثار، فبطبيعه الحال كتضاعفي الكميه. بالنسبة للعطريه، ديروا اللي انا غنشارك معاكم. درت الملحة على حساب الكميه، درت الابزار، شوية ديال المليحه، واحد المعلقة صغيرة ديال المليحه، راس معلقه، واحد ربع معلقه ديال الابزار، واحد المعلقة صغيرة ديال التحميره، وغنزيد البنات واحد المعلقة كبيرة تقريبا ديال الزعتر. الزعتر كنحكو ما بين يديا، الزعتر ديال هنايا، ما يكونش الزعتر مجهد. الا عندك الزعتر مجهد باقي طري ديال المغرب، ديري غير ربع معلقه وصافي. انا استعملت الزعتر ديال ميركادونا، الصراحة كيعجبني وما كيمررش الماكله. معلقه كبيرة حكيتها ما بين يديا، وضفت واحد نص معلقه ديال القزبر يابس مطحون. اللي ما كيعجبهاش ما ديروش، ماشي مشكل. المهم داكشي الاول ضروري منه، وما تزيدوش من راسكم، ما ديري ليا لا سكينجبير لا حتى شي حاجه، ديري العطريه اللي انا شاركتها معاك. وهنا غندير واحد الزليفه صغيرة ديال الروز اللي حتى هو غسلته مزيان واستقطرته، وكنشحر كلشي مزيان باش هذاك الروز هو يشرب من هذيك العطريه. وحتى كنضيف الروز، عاد كنضيف واحد المعلقة صغيرة ما عامراش ديال الخرقوم، الخرقوم بلدي ماشي الملون. الروز اللي استعملته البنات هو هذا، هو الوحيد الصراحة اللي تيخرج ليا اللوين ديالو زوين. اما الاخرين كنعيا ما ندير من الخرقوم، كنعيا ما ندير من التحميره، كيبقى ليا الروز بيض. هذا هو الروز اللي كيعجبني من كنبغي ندير شي اكله فيها الروز صفر. المهم البنات، درت طاسه ديال الروز، درت معاها 3 ديال الطيسان ديال الماء. العبار ديال الكاس ديال الروز كديري معاه 3 ديال الكيسان ديال الماء، صافي. وكنخلط كلشي مزيان. البوطه في الاول كنخليها مجهده حتى كتبدا تغلى ليا. Une fois كتبدا تغلى ليا، كنهبط، كنقص درجه ديال الحرارة وكنسد على الطنجره. ما تحلوش على الطنجره، سدوا عليها. ما كنحل عليها حتى كينشف هذاك الروز، كيبقى فيه غير واحد شوية ديال الماء. كنحركو مزيان، كنعاود نسد عليه وصافي، غير واحد 2 دقائق بما يكمل يشرب هذاك الماء وصافي، وكنطفي عليه. شوفوا راه كيشرب كاع هذاك الماء، شوفوا راه كيبقى غير شويكه، ولكن انا غنزيد غنطفي عليها وغنغطيها من الفوق. ما غنجي فين نغرف حتى غيكون شرب كاع الماء. انا كيعجبني هاد الروز ناشف. انتي الا كيعجبك بالماء فكتخليه فيه شوية ديال المريقه. انا هكا كيعجبني ناشف. جربوها البنات، راه ساهله، في ساعة عندك 20 دقيقه. المهم كل وحده والبوطه ديالها، 20 25 ديال 25 دقيقة غيطيب ليك عفتو، وكيجي ما تشبعيش منه. رافقيه باش ما بغيتي. انا الصراحة شربت معاه واحد الكاس ديال الغاسباتشو ودرت شوية ديال الحوت. وبصحه والراحه، اكله صيفيه. والا شاط لك الروز ديريه في الثلاجه، خليه يبرد لا غديه. الا كنتي غادا للبحر ديه معاك، راه ما تشبعيش منه. ما تنساونيش ب les likes البنات، ديروا لي واحد ال j'aime بطبيعة الحال الا عجبكم الفيديو، خليو لي الاقتراحات ديالكم شنو بغيتو نشارك معاكم في الفيديوهات الجايه. ما تقوليش لي جهة اللي درتي راه حنا معاك، لا، اعطيوني اقتراحات باش ما نغبرش عليكم، باش هكا كتعطيوني افكار وندير شي حاجة اللي نتوما عاجباكم. كنتمنىكم تكونوا ديما على خير وبخير. ما تنساونيش بالتشجيعات ديالكم، وإلا قدرتي تبارطاجي الفيديو مع صاحبتك، مع جارتك، مع ماماك، مع اختك، مع عمتك، مع بنت خالتك، بارطاجي لي الفيديو. ولكن مني كل الشكر والتقدير، وتهلاي ليا في راسك وتهلاي في صحيحتك وتهلاي في وليداتك، وعيشي الحياة وضحكوا ونشطوا. الحياة قصيرة وما تديوها في حتى شي واحد. ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.